Hello يا حلوين، دخلنا للدار، درنا العشاء، درت العشاء، طيبت التشكشوكه، طيبت التشكشوكه، الله الله، اتعشينا وكملنا، ودوكا me time. رحت دوشت، غسلت غير le corps تاعي، ما غسلتش شعري parce que شعري نظيف ولا بالي بلي حنتبلش فيه، donc قلت préfère ما نمسوش، راهو شباب خليه هكا. ودوكا راح ندير skin care تاع، شوفوا البنات نوصيكم حاجة، اي عيني نوصيكم، كيما تتهلاو في داركم، تتهلاي في دارك تنقيها، كيما تتهلاي في ولادك تحبي تخرجيهم نقيين الله الله مستيكين، كيما طيبي لقمة سخونة تخمي في راجل تقولي دوك يجي خدام مسكين طيب له لقمة سخونة ليه ولولادي، كيما تسد في هذيك الخزانة تستاف. شوفي تهلاي في روحك، ما تنسيش روحك، ما لازمش تنساو رواحتيكم. على بالي بلي surtout الناس اللي عندهم الاولاد وكاع c'est pas facile، راني عارفه تقول لي بلي ياسمين انت ما عندكش الاولاد ما تحسيش عندك الوقت وهكا، والله غير على بالي عندي صحاباتي مقربات وكاع راني نشوف، بصح السرقيه لو كان 10 دقائق في النهار، 10 دقائق هذا الوقت كي يرقدوا دراري مور العشاء، مور ما تخملي الكوزينة وتستيكيها وكاع، السرقي 10 دقائق même تكوني ميته بالعيا، روحي تهلاي في روحك، دوشي الله الله، لمي شعرك، ما تخليش شعرك بتشفشف، يا ما ديريش brushing، ما قلناش ديري brushing يا سيدي، ما ديريش brushing، اما لمية لميه، ديري البانتو تاع بكري، كيف نقولوا البانتو، ديري يا سيدي حاجة هكا لمي بها شعرك، طميه، ما تخليه وليش هكا متشعشف. يا يما يا البنات يا البنات يا البنات، راهم اشكال وانواع في ال social media. يا يما تهلاي في روحك كي تغسلي الله الله بالايزيس الماعن، ماشي تخلي البشرة تاعك هكاك حتى تولي كي جلد ال crocodile، تهلاي فيها. ماشي لازم تشري les crèmes الغاليين ولا هذوك العفايس زعما تقولي بلي ما عنديش دراهم وراجلي ما يشريليش وما على باليش، والله غير بحاجات بسيطة، خلطات طبيعية موجودة في كل دار، كل حاجة كاين. شوفي دي يا سيدي دير السكر يا خي، ديري السكر، وكاين خلطات هذوك تاع السكر هذوك اللي ولا القهوة، شتو التلوه كي طيبوا القهوة، التلوه تاع القهوة هذيك حكميها وديريها هكا في يديك، ديري حركات دائريه تنحي لك الجلد الميت وتنحي لك كاع هذيك، تشوفي يدك فاش تولي رطبه الله الله. ديري الفازلين، الفازلين ماهيش غالية، ما باش شحال تسوى الباطه يا سيدي، هذيك كي تخلص عليك كاع، كي تخلص عليك كاع ما تقدريش تشري العفايس اللي راكي تشوفي فيهم في ال social media ولا راهم برا ولا. اتهلاي في روحك، اتهلاو في روحكم يا البنات، والله ما رانيش ننظر عليكم، مانيش زعما نهضر معكم comme si زعما انا نهضر معكم comme si زعما انا parfaite ولا، والله غير loin de ça، راكم خواتاتي عند ربي، ربي يحك الله الله، البشرة تاعك تولي ناعمة، تولي مستيكيه، تولي نزيدش نوصي. حلو عينكم، الوقت ماشي يرحم، ال social media فيها كلش، الاشكال والانواع. ها واوا راني وصيت، ما تقولوش ما وصاتش. شوفوا البنات راح ندير هذه la crème de nuit تاع فيجي، صراحة بزاف عجبتني، ما عنديش بزاف من اللي بديت نستعمل فيها وعجبتني، ترطيبها رائع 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 صراحة، هايلة عجبتني. شوفوا الحاجة المليحه ثاني انه عندهم هذه تاع tout type de peau، هذه جميع انواع البشرة، وعندهم للبشره الحساسة. ماما راهي تستعمل في البشرة الحساسة parce que ماما عندها بشره حساسة، راهي تستعمل فيها، قالت لي بزاف هايلة بزاف هايلة، ماما بزاف عجبتها، ترطيبها عالي وزيد واش تغذي البشرة و anti-rides، يعني تمنع ظهور التجاعيد، هايلة هايلة. شوفوا عندهم هايليك crème de nuit، هايليك تاع البشرة الحساسة، هاي كيفاش تجي دايرة، تجي rose، هذه tout type de peau تجي هكا في ال bleu bleu nuit، وكاين هذه crème de jour، هاي ليك كيفاش تجي دايرة ال tube تاعها، هاي ليك كيفاش دايرة crème de jour ثاني تاعهم هايلة، تحمي ثاني وترطب en même temps، تحمي من اشعه الشمس، وهذه ثاني للبشره العادية والمختلطه، parce que انا البشرة تاعي مختلطة، عبالكم بلي هنايا عندي هنايا تنشف لي، وعندي هنايا شوية هنا ثاني تنشف لي، وعندي شوية هنايا تزيت، donc مختلطة البشرة تاعي، c'est pour ça نستعمل هذه. شوفوا les prix تاعها. Prix تاعهم raisonnables je veux dire، وتصيبوهم partout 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 partout. شوفوا، انا ماذا بيا بزاف des marques ملاح كاين في ال marché، ماذا بيا نوري لكم، كون نصيب نوري لكم كاع les marques الملاح اللي كاينين في ال marché، نجربهم ونعطيكم رايي. وكل ما كان le choix اكثر، كل ما نتوما ثاني كان le choix تاعكم احسن، parce que كاين اللي ما تخرج عليه هاد la marque، تخرج عليه هاد la marque، كاين تخرج عليها هذه، تخرج عليها.